السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. كدايرين مع الصحه؟ بخير؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ اليوم جيتكم بعراضه عرض عليا الابن ديالي ومشينا تغدينا في الشوشي. هاد الشوشي واحد اخر جديد مشينا ليه، ماشي داك اللي كنمشيو ليه انا والزوج ديالي، هذا واحد اخر، وقلت نشارك معكم اليوم. خليكم معايا ما تمشيو فين. هي ما غادي ندوركمش، غادي نوريكم على الاطباق اللي خذينا صافي، حيت هما قالوا لك ما يمكنش تصوري، ممنوع التصوير. وهنا الابن ديالي كياكل، خليكم معايا. هنايا درت لكم واحد الدويره على الصاله ديالهم كيفاش دايره، شفتوها؟ كبير كبير. هذا في طورينو، هذا اللي كنمشيو ليه خارج طورينو، هذا في طورينو. هنايا هنا كنوريكم الطبلة وكنوريكم الكراسة وكنوريكم هذيك ديال الحوت دايرينها هما كبيره، acquario دايرينو كبير وفيه الحوت لداخل. وهنا اول طبسيل هزيتو، هزينا ديك المقاروني سباغيتي، بحال سباغيتي ومعاها الحوت. وكل مرة كنصور لكم شويه، كل مرة فين ما درت شي حاجة كنصور لكم شنو خديت. خليكم مع الفيديو ما تمشيو فين. صافي، هنايا خدينا الحوت، خدينا هنايا كاينه ديك اللوبيا مخلطينها مع الطون ومع سميتو، مع الطون وديك اللوبيا اللي تتكون مرقده مخلطينها مع الطون ومع البصله الحمراء، جات واعرة ما شاء الله. وخليكم مع الفيديو، راه هو موري راسو. وتما كاينه الموتزاريلا مع المطيشه مع ال pomodori، مقطعينها طراتشات وحاطين فوقهم الموتزاريلا وحاطين فوقهم هذاك الحبق. هاد البلاصة مختلفة على البلاصة اللي كنمشيو ليها، مختلفة كل بالكل. هما كيعتمدوا اكثرية على القلي، هادو القلي ولا تدي الحوت تشويه، صافي هادو هما اللي عندهم. ولكن البلاصة الاخرى لا، البلاصة الاخرى فيها الحوت تمشو داك في الفران، دايرين ليه داك الخبز المحمص ودايرينه في الفران. المهم عجبتني البلاصة الاخرى احسن من هذه، وكنتمنى تتفاعلوا معنا، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like like، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.